طلت يما. يا تليفون تليفون. عاودوا لنا. معك انا بالحديث C'est bon. هذه الميداليه هي الميداليه ما جاتش هكذاك، جات يعني وقفوا معايا كيما نقول حنا، وقفوا معايا ناس، فهمت؟ خدمت، ضحيت وصبرت وبقيت حاكم toujours لاني toujours قادر نحقق الهدف تاعي، والحمد لله ربي وفقني، وكذلك بالمساعده تاع المدرب تاعي انه كان يعني اشتغل بذكاء معايا، يعني نسبه كبيرة من هذه الميداليه اللي حققتها كانت يعني بطريقة التدريب اللي كان البرنامج تاعو اللي كان يديره لي في التدريب اللي خلاني نوصل لهذا المستوى، رغم اني كنت بعيد عن المنافسة من 2016. ان شاء الله عندنا العاب اولمبيه في طوكيو 2020، وكاين العاب البحر الابيض المتوسط في وهران ان شاء الله 2021. حنا نسيو نطولوا في ال carrière قد ما نقدروا. توفيق مخلوفي كما تكون لما يريد يستطيع، وهذه المرة اثبت باللي بالارادة تاعو اللي يقدر يلعب على اعلى مستوى كما كنت تفضلت وقلت مده 16 سنة، هذه نقدر نقول لك صعب جدا تقنيا.